السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد العبيدي من استوديو القيثارة للتصوير، أقدم لكم درسا بعنوان تصليح الصور القديمة، فعلى بركة الله. بسم الله نبدأ. صورة قديمة سوف نقوم بتصليحها بأدوات بسيطة جدا من برنامج الفوتوشوب. نأخذ هذه الأداة لاحظ هذا الاختيار. بسم الله نبدأ. بمجرد الضغط يقوم بتصليح الصورة. انظر كيف بمجرد أن نضغط نبدأ بتصليح الصورة. لاحظ مجرد ما نضغط عليها إذا نضغط كنترول زد تعيد الخطوة إلى الوراء. إذا كان هناك خط نريد إصلاحه ما علينا سوى أن نمشي هكذا بتصليحه. انظر هذا الخط بسيطة جدا. الآن نأخذ الأداة الاسطمبة opacity